اغلب حالات التعدد اللي كيقوم بها بعض الرجال اللي تيكون من بعد ما الزوجة ديالو كتقطع معاه واحد الاشواط، واحد العمر طويل، 25 عام ولا 30 عام حتى ل 40 عام ديال الزواج، كتعيا وكتكبر. فعوض ما يجازيها على هاد العمر اللي فناتو معاه، تيمشي يشوف انه خاصو يبدلها بوحده زوينة وصغيره وكذا وعاطيه العين بهذا المعنى. وغالبا التعدد هو تعبير عن نزوة جنسية. ودابا الا مشينا للمحكمة نهار كتكون جلسه التعدد وشفنا الوجوه اللي كاينه، ما غنلقاوش الشباب في التقاعد ديالنا، غالبا غنلقاو غير الناس الكبار 45 عام 50 عام والفوق، وهما اللي جايين باغيين يديروا التعدد. يرى على انه ربما الزوجة ديالو استنفذات المهام ديالها في واحد الفترة وخاصو يبدلها. وكاينه حالات تعدد كتكون نتيجة تغير الوضع الاجتماعي والمادي ديال الزوج، كتكون معاه فقير ما عنده والو، وملي كيتحسنوا ليه الاوضاع كيشوف بان ديك الزوجة اللي هي تقليدية كلاسيكية ما بقاتش خدامه ليه، وكيشوف واحدة اخرى للاسف.